Hello everybody, I hope you're good and happy. Hello everyone, I hope you're glad and fine. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام في سلسلة دروس الثانية بكالوريا. واليوم بعد الجزء الأول من الأفعال المركبة phrasal verbs سنتطرق اليوم خصوصا ان تلك العشر الافعال جد مهمه اللي عطيت في الجزء الاول. لهذا اليوم غادي نخصص الجزء الثاني فقط باش اننا نقوم بالبراكتس على هذه العشرة الافعال نظرا لاهميتها في الامتحانات الوطنيه، وسنركز عليها بشكل كبير. وسنعود الآن إلى تمارين من الامتحانات الوطنية حتى نؤكد لكل تلميذ أن هذه العشر الأفعال جد مهمة، مع العلم أن هناك أكثر من 70 phrasal verbs، يعني خاص التلميذ يكون عارفهم هذه السنة في البكالوريات of course. لهذا لنبدأ على بركة الله. اول جمل اللي غنبداو بهم من الامتحانات الوطنيه، غادي نشوفوا هنا السؤال اللي كيتكرر كل امتحان وطني. اوكي، يعني فيما تحط هذا السؤال ديال phrasal verbs الا وكيكون fill in the gaps with the correct phrasal verbs. اوكي، نشوفوا رقم واحد stand for, fill in, put on, look up, apply for. يعني غنعمروا الجمل بهذا واحد من هاد الافعال المركبه. الجمله الاولى اش كتقول؟ the father encouraged his son to فراغ another job. وحنا اش قلنا؟ لا شفتي جوب ولا فيزا ولا باسبورت ولا جرانت. اوكي، يعني بطبيعه الحال هنا الفريزل فيربس المناسب والملائم هو apply for مع اي كلمه كتخص جوب ولا فيزا ولا باسبورت ولا ايضا جرانت اللي كتعني منحه. ندوزو للجمله الثانيه وباش ما نطولش عليكم الفيديو. the letters VIP هنا عندنا حروف كبيره كذا. اوكي، عندنا فراغ very important person، وقلت لكم فيما بان لكم شي abbreviation يعني حروف كبيره، يعني عندها كل حرف كيعني واحد الكلمه، الا وغادي دير ولو ما تفهمش الجمله الفريزل فيرب اللي هو stand for، يعني كل حرف كيمثل. V كتعني very، I كتعني important، P كتعني person. ندوزو الجمله التاليه. عندنا فراغ your couch اللي هو المعطف it's cold in here، يعني الجو بارد هنايا. هنايا بقى لنا واش put on ولا look up ولا fill in. اوكي، يعني احنا عرفنا كاوت انه هو المعطف، وعرفنا ان جميع الملابس الا كيتعلقوا بالفيرب put on. وطبعا الحال كاين حتى تيك اوف، ولكن هنا ما عندناش في خيارات تيك اوف. put on هي ارتدي معطفك، راه الجو بارد هنايا، يعني بكل بساطه. الان غادي ندوزو لا امتحان وطني اخر في fill in the gaps with the correct phrasal verbs. هنا مجموعين فيه مجموعه جمل، يعني امتحانات وطنيه متعدده. هنا عندنا look up، look after، apply for، وعندنا stand for and also can say ask in why not. هنا الجمله الاولى كتقول when students find difficult words in a text they can فراغ in a dictionary. هنا عندنا phrasal verb مقسم، هنا جاء بيناتهم ما يسمى object pronouns اللي هو them. اذا هنا عندنا الديكشنري هي الكلمه المفتاح، وحنا هضرنا ديجا على الفريزل فيرب لوك اب وهو اللي كيكون مع ديكشنري. they can look them up in a dictionary، يعني ممكن يلقاو هذه الكلمه الصعيبه في الديكسيونير. الجمله الثانيه John asked his wife to، عندنا فراغ the job فيما كان job اش كنديرو؟ apply for. John asked his wife to apply for the job advertised in the newspaper. يعني جون طلب من الزوجه ديالو انها تدفع واحد الطلب للحصول على عمل اللي منشور في الجرائد. نشوفوا الجمله الاخيره. علي كيقول what does NGO، سؤال وحامل كيجاوبوا non governmental organization. وقلنا حنا فيما كان الابريفيشن الحروف كبيره الا وغادي نديروا فريزل فيرب اللي هو stand for، يعني كل حرف كيمثل واحد الكلمه. so nice. Here when we talk about national exam، نمشيو دابا national exam واحد اخر تا هو fill in the blanks with the appropriate phrasal verbs. وعندنا هنا look up، look out، apply for، fill in، log on. وعندنا هنا why don't you that job. عاوتاني عندنا job. اذا الفريزل فيرب اللي هو apply for. هنا لاحظوا معايا شحال من مره تكرر apply for ودائما مع job ولا فيزا. I think you have the required qualifications. نظن انه عندك يعني شواهد يعني كبيره او مزيانه. الجمله الثانيه you need your username and password to
to your Facebook page. فيسبوك وقلنا احنا في مكان الجيميل ولا الايميل ولا فيسبوك، يا اما غادي ندير log on ولا log out. هنا عندي بجوج في الخيارات. اذا مادام عندي غادي نحتاج الباسورد يعني المود باس الا باش log on، باش ندخل باش نتكونيكتا، ماشي باش نديكونيكتا. يس هذا فيما يخص امتحان وطني. غنشوفوا الان امتحان وطني اخر. اوكي هنا كيقول لك choose عاوتاني choose the appropriate word from the list. عندنا the plane طائرة couldn't اوكي because of the bad weather، يعني ما قدراتش شنو بسبب الجو السيء. واش take up ولا take after ولا take off؟ وحنا الفريزل فيرب اللي شفناه وكيعني يعني اقلعت الطائرة بطبيعة الحال هو take off، واللي قلنا عنده جوج ديال المعاني، يا اما اقلع وبطبيعه الحال طائره اور هوليكوبتر، ولا يعني خلع الملابس. وهنا عندنا طائره بطبيعه الحال غنديرو take off واخا ما نكونش فاهم الفريزل فيربس الاخرين. نشوفوا عاوتاني امتحان اخر كتكرر فيه نفس الفريزل فيرب because of the heavy rain the plane عاوتاني could not take off of course. اوكي يعني سبب الامطار الغزيره الطائره ما قدرتش انها تقلع. So nice here when we talk about yes هذوك العشرة الفريزل فيربس اللي درنا في الجزء الاول، وكنتمنى اي تلميذ ما شافش الجزء الاول الا ويرجع ليه باش يشوف الاشارات اللي عطيت اللي غادي تكون مفتاح نهار الامتحان الوطني انك تجاوب بكل سهوله. هذا بطبيعه الحال هذه الطريقه هذه بالنسبه للتلاميذ اللي ما عندهمش مع لونجلي. اوكي يعني ما يعني عنده تراكمات. نشوف دابا اخر امتحان وطني. حتى عندنا fill in the gaps with the appropriate phrasal verb. وعندنا هنا picked up, found out, grew up, went through and turned down. كاين بعض الفريز فيرب بطبيعه الحال ما درناوش في الجزء الاول، باقي غنشوفهم اجزاء اخرى، ولكن يكفي انكم تتبعوا معايا فقط هذوك الاشارات اللي كنعطي باش نخدموا. اوكي هنا عطاونا جوج ديال الجمل. هنا غنتعاملوا حنا غير مع الجمله الثانيه مادام باقي ما درناش الجزء الثاني والثالث والرابع ديال الفريزل فيربس. هو ماي انكل ابراهيم فراغ هيز امريكان اكسنت. حنا قلنا فيما كانت لانجويج ولا اكسنت ولا دايلكت يعني اللهجه اشنو خاصني ندير؟ طبيعه الحال قلنا pick up، وهنا عندنا picked up في الباست غندير picked up. my uncle إبراهيم picked up his American accent يعني تعلم، قلنا هي learn quickly. picked up هي تعلم بسرعة، يعني تعلم بسرعة يعني اللهجة الأمريكية حينما كان يعمل في الولايات المتحدة الأمريكية. when he was working in the USA. USA stands for United States of America. تحياتي لكم تلاميذي الاعزاء واتمنى لكم التوفيق، واذكر ان هذه الطريقه التي اشرح بها فقط لمساعده التلاميذ خصوصا المتأخرين ومن لهم تراكمات في هذه المادة حتى نسهل عليهم الحصول على بعض النقاط في الامتحان الوطني. وتحياتي لكم وأتمنى لكم كل توفيق. باي باي. See you later.